An Egyptian expert says that China plays a key role in promoting global development and maintaining global economic stability. Mohammed Fayez Farahat, director of Egypt's state-run Al-Ahram Center for Political and Strategic Studies in Cairo, points out that China has been a growingly active player on the world stage. الدفاع الصين عن قضايا الدول النامية في المنتديات الدولية، إدارة الصين أيضا لمجموعات دولية مهمة زي مجموعة ال20، دورها الفاعل في البريكس، دورها الفاعل في البنك الآسيوي للاستثمار في البنية التحتية. Farahat notes that China proposed initiatives are promoting transformations in the world order through diversifying the opportunities available for developing countries. مبادرة مهمة فيما يتعلق بإعادة الاعتبار لفكرة التنمية، وهذه هي القضية الأساسية التي تشغل الدول النامية والدول الناشئة، فهذا سياسية، وبالتالي كل هذا يعطي الحزام والطريق زخم مختلف عن المبادرات الدولية الأخرى بشكل خاص. هذا سيستفيد منه العالم من خلال تنويع الفرص المتاحة أمام الدول النامية والدول الناشئة فيما يتعلق بتمويل عملية التنمية وفيما يتعلق بالربط بين الأقاليم، لأن هذا سيكون له تأثير كبير على التجارة العالمية وعلى النمو العالمي للدولة. أعتقد أن الصين تقدم نموذج مهم فيما يتعلق بفكرة الدولة التنموية، وهو مازال نموذج جذاب للكثير من الدول الصاعدة والناشئة في العالم.